أمة من الأمم وقع الطاعون في زمانها. طاعون مرض ينتشر مثل كورونا الآن، وباء، وذاك أيضا نوع من أنواع الوباء، مرض ينتشر بين الناس يعدي. في ناس منهم شافوا الناس قاعدة تموت، خافوا فهربوا، اطلعوا من هذه المدينة وراحوا إلى مكان بعيد في وادي من الوديان يحوطه الجبال علشان يهربون من الموت. قالوا كانوا 4000، وبعضهم يقول 8000، وبعض المفسرين يقول 30,000، وبعضهم يقول 40,000. احنا ما ندري العدد بالضبط، لكن الله سماهم في القرآن قال ألوف، هم كانوا بالآلاف. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف. خرجوا ليش؟ من حاشين من الطاعون. وهم ألوف حذر الموت. مع أن السنة إنسان لو وقع المرض ما تطلع، أنت الحين قاعد تضر نفسك والأمم الثانية. لكن زين أنهم راحوا في وادي وقعدوا فيه، شنو صار فيهم؟ ماتوا جميعا، كلهم ماتوا. وبعض اللي كانوا في القرية نجوا. هذين اللي هربوا لأن هربوا من الموت خطأ. أنتم الآن هكذا تضرون العالم. يمكن من رحمة الله بالبشر في ذلك الزمان أنهم ماتوا وما نشروا المرض في الأرض، فلهذا أمرهم الله أن يموتوا جميعا ميتة واحدة. بعد ما ماتوا وتعفنت أجسادهم وتحللت، مر عليهم نبي من أنبياء الله، قيل اسمه حزقيل، الله أعلم باسمه، نبي من الأنبياء، كان معاه ناس. فلما مروا وشافوا آثار هؤلاء الألوف من الأموات، فقال بعضهم يا نبي الله ادعوا الله أن يقوموا مرة أخرى. لما؟ قال نريد أن نرى آية من آيات الله. الله يحيي ويميت، نريد أن نرى هذا، ونريد أن يروا ما الذي فعله الله بالأمة التي هربوا منها. فأخذ يدعو الله ويتضرع، فأحياهم الله جميعا أمام عينيهم، أمام أعينهم، فقاموا من موتهم جميعا وأحياهم الله ليكونوا آية للناس. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.